يا ماشي عم تتدرج، دوبلني وتفرج، لا تتفرج، اذا اجى الرزق دوبلني وتفرج. ها؟ عم بتحاكيني؟ مين حكاكي؟ كأني سمعتك عم بتحاكيني. كأنك سمعتي؟ ايش لك قدام ورجيك؟ ما حدا حاكيكي. كثير معي. شوفي محلاها. روحي تكسر ايدك على جوالي. ايه زودتها كثير. ورجيني. لا على شو عم تتفرج؟ على شو عم تتفرج؟ الصورة. Wow nice share subscribe. حجاب من فوق ومن تحت قصير، شلون ظابطة؟ شلون ظابطة معي؟ ها؟ شوفي ظابطة شي مين؟ ايه ظابطة وكثير. عفوا بس مين دخلك؟ لبس القصير؟ إيه؟ صوتك اللي بقلبه. شو بقى؟ صوتك انا. لا ما بدي فوت القرنة انا. لك ايه في شي بين ها من هون؟ ببين، شو دخلك؟ بتعرفي ما البس فستانك بيطلع علي جلابية؟ لا بيطلع عباية. دخلك جلابية ولا عباية؟ شو قصتك مع هون يعني؟ انت ما في عندك غير تسفقي من تحت ولفوق؟ اسمعي انا بس كنت بدي اقول لك شيء، اسمعيني قلبي بدقة دق، لا عم بتمسخر عم بمزح، بس بدي اقول لك شيء، انه انت شلون ظابطة معاكي؟ حجاب من فوق وقصير من تحت. شايف اللبس هذا؟ مدوخ نص شباب الوطن العربي. شبك؟ شبك؟ الدخل. يوه.